حيث يفترض أن يكون السوق مصدر رزق وكرامة يتحول إلى مستنقع في المغرب. شوف يا صاحبي، شوف عشيري، شوف كي داير. خضار تعرض على الطين، ونساء ورجال يساومون على لقمة العيش وسط الإهمال. ولم يصنع المطر الأزمة، بل عرى غياب البنى التحتية التي أغرقت كرامة المواطن وتركت الفقراء وحدهم يواجهون الوحل، بينما تجفف الميزانيات بعيدا عنهم. وعبر طرق القرى تلتقي عربات تجرها الدواب، وبين الركاب أطفال تلاميذ وأكياس وأجساد متعبة. وهذه الكرويلات للأسف هي النقل المدرسي اللي كيستعملوه الأمهات والآباء باش يجيبوا أولادهم يقراو. الكرويلات مازال كتستعمل في عاصمة الفوسفات كنقل مدرسي باش يوصلوا وليداتهم لمدرسة حي الفرج كما كتشوفوا. وقد تختلف التفاصيل خارج حدود الهامش، لكن الدلالة لا تخطئها العين. فحين تصل الحكاية إلى هذا الحد، حد موت أو إسعاف مستحيل، إنها آلية شعبية مغربية للإنقاذ أمام واقع لا يحتمل. مسؤولين شوف بنا بعين الرحمة ما راح نشوفها. شوف المريضات ثلاثة كيلومتر ولا 4 اللي يجينا بليست وهالوقت تشوفها. أنا في وسط الواد. لكن كم من مرة يسجل الألم في المغرب ثم يطوى، وكم من كاميرا تمر لتوثق البؤس ثم تتركه مكانه. وهذه الصور اليومية التي تتدفق وتتكشف لا تهاجم شعبا بل تنصفه، لأنها تقول ما يتجنب المخزن سماعه. هناك مغربان: مغرب الواجهات المصقولة بالعناوين اللامعة وحفلات الترويج، ومغرب الهامش وهو الحيز الأكبر من الوطن. فإن كانت الراية ترفع فوق العربة فالأولى أن ترفع كرامة المواطن فوق كل راية.